ليش هي امريكا قدرت عليهم حتى المثلي ومثلك هسه عود يسوي فتنة بيناتهم عشم ابليس بالجنة. احسن شي ادبر لي دشداشه حالي حال الربع واروح على هالمكبسلشي واشوف الوضع بنفسي. لك هاي شنو؟ والله صايرة كض اخوك لايتي. اويلي يابا، ملك الموت هنايا هم زين شايل هوية كلب. لك ها فاضل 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 وانا اعود. لك تعال تعال ابو الاصبع. ولك انا يا ابو اسراء. الجيش سكارى سكارى. هلا ابو سروع. لك هاي جابك، لك شنو هالدشداشه؟ لازم صكوك الجماعة. لك ابو العرق هتلي هتلي مال جاي. ابو الفتوق صايري لي حشاشه. حشاشة لو بكيسي. الجب ولك واسمع زين، صار لي شهر ادز بهالارتال وما لحق، اثاري كلها توصل النص الطريق وتقلب. لا عيوني يا ابو سروة، ودعتك الوضع كلش زين. زين لو اسيا. حياك ابو سروة. افتهم اني دا اشرب وكبسل، اشو انت سكرت؟ لازم كنكت ابو السروة. يابا وين ال4000؟ ودعتك سيدي ولا فلس بجيبي، محتاج تفويله؟ لك لا افول، ال4000 اللي قلت راح اقتلهم من داعش. هسه هو كذب بكذب، كلبت وما كلبت. لك هي ما كذب. ادعي لك تربيتك سيدي. اي والله تربيتي، ادري ادري الجاي، ادري ادري الجاي، ادري عيون. الله اكبر الله اكبر. ايش طعم سوى؟ انعلشنا.